أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أبي بكر الصديق رضي الله عنه. لقد ورد عن بيعة العقبة الثانية أن أبا بكر وعليا والعباس عم النبي صلى الله عليه وسلم كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم عندها، فأوقف العباس كالمنسق لهذه المناسبة عليا على فم الشعب عينا له، وأوقف أبا بكر على فم الطريق الآخر عينا. ورد ذكر مصاحبة أبي بكر الصديق للنبي صلى الله عليه وسلم عند الهجرة، فقد كتب أن ظلم الكفار بمسلمي مكة ظل في ازدياد مستمر، وخلال هذه الفترة أري النبي صلى الله عليه وسلم في المنام الأرض التي كان سيهاجر إليها، فكانت أرضا بها نخل دون أن يعرف اسمها أو يخبر عنه، غير أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجتهادا أنها حجر أو اليمامة، كما ورد في رواية البخاري أنه صلى الله عليه وسلم قال: فذهب وهلي إلى أنها اليمامة أو هجر، فإذا هي المدينة يثرب. اليمامة مدينة شهيرة باليمن، وهناك قرى عديدة في المنطقة العربية تحمل اسم هجر، كما أن هناك مدينة أو منطقة في البحرين تسمى هجر أيضا. على أي حال، لقد اتخذت الظروف بعد فترة وجيزة منحى آخر، فبدأ الأنصار السعداء من المدينة يقبلون الإسلام، فانكشف على النبي صلى الله عليه وسلم بإلقاء من الله تعالى أن تلك الأرض التي أرض يثرب التي كان مقدرا لها أن تشتهر لاحقا باسم المدينة. لقد ذكر المسيح الموعود عليه السلام الاجتهاد المذكور للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن الحديث الذي جاء فيه فذهب وهلي إلى أنها اليمامة أو هجر فإذا هي المدينة يثرب، يوحي بجلاء أن ما فهمه النبي صلى الله عليه وسلم من محل النبوة ومصداقها بناء على اجتهاده قد بدا خاطئا. على أي حال، أذن النبي صلى الله عليه وسلم للمظلومين من صحابته والمضطهدين من مسلمي مكة بالهجرة، فبدأ المسلمون يهاجرون إلى المدينة،
ومن ناحية أخرى بعد بيعة العقبة الثانية تسارعت الهجرة، فأخذت البيوت والأحياء تخلو من المسلمين، مما أثار حفيظة زعماء مكة الظالمين، فأصبحوا يستشيطون غضبا، فاتخذوا خطوة أخرى حيث بدأوا يمنعون هؤلاء المضطهدين من الهجرة، وابتكروا طرقا جديدة لممارسة الظلم والاضطهاد عليهم، فأحيانا سمحوا للرجل بالمغادرة ونزعوا منه زوجته وأولاده، وأحيانا أخرى استحوذوا على جميع ثروة أحدهم وأمواله بحجة أنه كسبها في مدينتهم مكة، طالبين منه أن يسلمها إليهم إن أراد الهجرة. وتارة أوقفوا أحدهم من الهجرة بحجة حبه لأمه، فقالوا له أن يودع أمه، إلا أنهم بطشوا به في الطريق وربطوه بالحبال ووضعوه في الغرف الضيقة. ومع كل ذلك فإن جماعة المؤمنين الحائزين على ثروة الإيمان المفعمين بالحب للإسلام والمتحلين بالصبر والشكر واصلت الهجرة إلى المدينة بكل حماس وجنون. على أي حال خلت مكة تقريبا من المسلمين، وهاجر من كان يستطيع الهجرة، ولم يبق فيها إلا المستضعفين والذين لا حول ولا قوة لهم، وذكرهم القرآن الكريم كما يلي: إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. إضافة إلى هؤلاء فإن النبي صلى الله عليه وسلم أيضا كان في مكة، لا يزال ينتظر الإذن الإلهي، وكان علي أيضا في مكة. أما أبو بكر فقد جاء النبي صلى الله عليه وسلم يستأذنه بالهجرة، فقال له: على رسلك، فإني أرجو أن يؤذن لي. وفي رواية قال: لا تعجل لعل الله يجعل لك صاحبا. قال أبو بكر: هل ترجو ذلك بأبي أنت؟ وهكذا زال عن أبي بكر حزن فراق النبي صلى الله عليه وسلم جراء الهجرة. سمع أبو بكر هذه البشرى فرجع وأخر إرادته للهجرة، غير أنه بحكمة بالغة اشترى راحلتين وعلفهما جيدا استعدادا لسفر الهجرة المجهول. ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه هذه الأمور فقال: وبدأ الرسول صلى الله عليه وسلم وأتباعه يستعدون للهجرة، وبدأت الأسر تختفي الواحدة بعد الأخرى. كانت الشجاعة تملأ قلوب المسلمين ليقينهم أن نصر الله قريب، وأحيانا كان الزقاق كله يتم إخلاؤه في ليلة واحدة، ويصبح أهل مكة ليروا السكوت المخيم على الزقاق فيعلمون أن قاطنيها قد هاجروا إلى المدينة. ولقد أدهشهم أن يكون للإسلام كل هذا التأثير العجيب، وفي النهاية لم يبقى أحد من المسلمين في مكة سوى بعض العبيد، والرسول صلى الله عليه وسلم نفسه، وأبو بكر رضي الله عنه وأهله، وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه. ثم يقول حضرته رضي الله عنه: كان كفار مكة بطبيعتهم يبغضون النبي صلى الله عليه وسلم ويعادونه أكثر من غيره، لأنهم كانوا يرون أن السبب في نفور الناس عن الشرك عائد إلى تعليمه هو، وكانوا يعلمون أنهم إذا قتلوه ستشتت جماعته تلقائيا، فكانوا يؤذون النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من غيره، وكانوا يريدون أن يرتدع النبي صلى الله عليه وسلم عن إعلانه. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة بالهجرة، ولكنه لم يهاجر بنفسه من مكة على الرغم من كل المصاعب،
لأن الله لم يأمره بالهجرة إلى ذلك الحين. وعندما سأله أبو بكر رضي الله عنه: هل أهاجر أنا؟ قال: على رسلك، فإني أرجو أن يؤذن لي. اجتمع الكفار في دار الندوة ليمكروا بالنبي صلى الله عليه وسلم. فقد ورد في الروايات أن زعماء مكة كانوا غاضبين جدا من أن المسلمين قد انفلتوا من أيديهم، وقضى هذا الأمر مضاجعهم، فاجتمعوا له في دار الندوة. وقال ابن إسحاق: لما رأت قريش أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد صارت له شيعة وأصحاب من غيرهم من خارج مكة، ورأوا خروج أصحابه من المهاجرين إليهم، عرفوا أنهم قد نزلوا دارا أي مكانا آمنا، وأصابوا منهم أي من أهل المدينة منعة وحماية، فحذروا خروج رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم، وعرفوا أنهم قد أجمعوا لحربهم، فاجتمعوا له في دار الندوة التي كانت قريش لا تقضي أمرا إلا فيها، يتشاورون فيها ما يصنعون في أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم حين خافوه. وفي رواية عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: لما أجمعوا لذلك واتفقوا أن يدخلوا في دار الندوة ليتشاوروا فيها في أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، غدوا في اليوم الذي حددوه، وكان ذلك اليوم يسمى يوم الزحمة. فاعترضهم إبليس في هيئة شيخ جليل، أي أن ذلك الشيخ كان شبيها لإبليس في صفاته، فوقف على باب الدار مرتديا برداء، فلما رأوه واقفا على بابها وكانوا لا يعرفونه قالوا: من الشيخ؟ قال: شيخ من أهل نجد سمع بالذي توعدتم له، فحضر معكم ليسمع ما تقولونه. وعسى أن لا يعدمكم منه رأيا ونصحا. قالوا: أجل، فادخل. فدخل معهم، وقد اجتمع فيها جماعة كبيرة من أشراف قريش، أبرزهم عتبة بن ربيعة، وشيبة بن ربيعة، وأبو سفيان بن حرب، وطعيمة بن عدي، وأناس آخرون. وأبو جهل بن هشام، وابن الحجاج، وأناس وزعماء ممن لا يعد من قريش. عندما حضر الجميع وجاء وقت تقديم المقترحات، قال قائل منهم: احبسوه، أي محمدا صلى الله عليه وسلم، في الحديد وأغلقوا عليه بابا. ثم تربصوا به ما أصاب أشباهه من الشعراء الذين كانوا قبله، زهيرا والنابغة وغيرهما من هذا الموت، حتى يصيبه ما أصابهم. هذه هي الخطة التي اقترحها هذا الشخص. فقال الشيخ النجدي: لا والله ما هذا لكم برأي، والله لئن حبستموه كما تقولون لا يخرجن أمره إلى أصحابه من وراء الباب الذي أغلقتم،
وليس بمستبعد أن يكاثروكم به ويهاجموكم ويطلقوا سراحه من عندكم ويغلبوكم على أمركم. ما هذا لكم برأي؟ فانظروا في غيره فتشاوروا. ثم قال قائل منهم: نخرجه من بين أظهرنا فننفيه من بلدتنا، فإذا أخرج عنا فوالله ما نبالي أين ذهب ولا حيث وقع إذا غاب عنا وفرغنا منه. فأصلحنا أمرنا وصرنا كما كنا من قبل. فقال الشيخ النجدي: لا والله ما هذا لكم برأي. ألم تروا حسن حديثه وحلاوة منطقه وغلبته على قلوب الرجال مما يأتي به؟ والله لو فعلتم ذلك ما أمنتم أن يحل على حي من العرب فيغلب عليهم بذلك من قوله وحديثه حتى يتابعوه عليه، ثم يسير بهم إليكم حتى يطأكم بهم في بلادكم فيأخذ أمركم من أيديكم ثم يفعل بكم ما أراد. دبروا فيه رأيا غير هذا. فقال أبو جهل: أرى أن نأخذ من كل قبيلة فتى شابا جليدا نسيبا وسيطا فينا، ثم نعطي كل فتى منهم سيفا صارما، ثم يعمد إليه أي محمد صلى الله عليه وسلم فيضربوه بها ضربة رجل واحد فيقتلوه فنستريح منه، فإنهم إذا فعلوا ذلك تفرق دمه في القبائل جميعا. فلم يقدر بنو عبد مناف على حرب القبائل جميعا، فرضوا منا بالعقل أي بالدية، فعقلناه لهم. فقال الشيخ النجدي: القول ما قال الرجل، هذا الرأي الذي لا رأي غيره. فتفرق القوم على ذلك وهم مجمعون له. ومن ناحية أخرى أخبر الله رسوله صلى الله عليه وسلم بكيدهم، كما ورد في قول الله تعالى: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وأذن لرسوله صلى الله عليه وسلم بالهجرة. وقال المسيح الموعود عليه السلام حين أراد كفار مكة قتل النبي صلى الله عليه وسلم: أنبأ الله عز وجل نبيه المقدس بقصدهم السيء، وأمره بالهجرة من مكة إلى المدينة، وبشره بالعودة إليها فاتحا منتصرا. وظهر هذا الابتلاء من الله في يوم الأربعاء وقت الظهيرة في فصل الصيف الشديد الحرارة. عندما أذن للنبي صلى الله عليه وسلم بالهجرة ذهب إلى بيت أبي بكر آخذا منتهى الحيطة والحذر في وقت الظهيرة تماما، أي حين يبقى أهل مكة في بيوتهم عادة ولا يزور بعضهم بعضا. وأخذ المزيد من الحيطة بأن غطى وجهه ورأسه بالرداء إذ كان الوقت وقت الحر الشديد. وعندما وصل قريبا من بيت أبي بكر خبر به أبو بكر. وورد في الطبراني وفتح الباري عن أسماء رضي الله عنها: لم يروعنا إلا وقد رأينا النبي صلى الله عليه وسلم قادما إلينا. فقال أبو بكر: فداه أبي وأمي، والله ما جاءنا في هذه الساعة إلا لأمر حدث. وخرج أبو بكر بسرعة في قلق لاستقباله صلى الله عليه وسلم يفديه نفسه. فحين دخل النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن في البيت إلا عائشة وأسماء رضي الله عنهما. قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر رضي الله عنه:
أخرج من عندك. فقال: يا رسول الله، إنما هما ابنتي، وفي رواية ليس هنا إلا أهل بيتك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد أذن لي بالهجرة. فقال أبو بكر عفويا: الصحبة يا رسول الله؟ قال: الصحبة. هذه رواية صحيح البخاري. فبكى أبو بكر فرحة. قالت عائشة: فوالله ما شعرت قط قبل ذلك اليوم أن أحدا يبكي من الفرح. وبعد ذلك خطط هناك للخروج. وقال أبو بكر رضي الله عنه: يا رسول الله، إن عندي ناقتين أعددتهما للخروج، فخذ إحداهما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آخذ بالثمن. ولما أصر النبي صلى الله عليه وسلم على دفع الثمن، لم يعد له مفر من أن يأخذ الثمن. كان أبو بكر اشتراها ب800 درهم، واشترى منه النبي صلى الله عليه وسلم واحدة ب400 درهم، وبحسب رواية اشتراها ب800 درهم. ثم اتفق على أن المنزل الأول سيكون غار ثور، حيث يقام ل3 أيام، وأن يؤخذ دليل خريت يعلم بجميع الطرق الصحراوية المعروفة وغير معروفة في أطراف مكة. ولذلك حدث إلى عبد الله بن عريقة الذي كان مشركا، ولكنه كان شخصا طيبا ومسؤولا وأمينا. قال كتاب سيرة أنه لم يسلم، وبحسب رواية كان قد أسلم فيما بعد. وسلمت إليه 3 راحلات، وواعده غار ثور بعد 3 ليال صباحا. وكان عبد الله بن أبي بكر غلاما لقنا، فوكلت إليه مهمة التنقل بين مجالس أهل مكة يستمع أخبارهم، ثم يأتي الغار إذا أمسى فيقدم التقرير عن كل شيء. وكان لأبي بكر رضي الله عنه مولى فطينا ومسؤولا عامر بن فهيرة، الذي عهد إليه أن يرعى الغنم قريبا من غار ثور، ويريحها عليهما ليلا، ويحتلب اللبن الطازج كل ليلة. وعاد النبي صلى الله عليه وسلم من بيت أبي بكر رضي الله عنه بعد أن قرر وقت الخروج من مكة. وهنا أخبر النبي صلى الله عليه وسلم علي بن طالب رضي الله عنه بإرادته للهجرة، وطلب منه عملا فدائيا، وهو أن ينام الليل على فراش النبي صلى الله عليه وسلم ملتحفا ببرده الأخضر، وفي رواية الأحمر، الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم ينام فيه. وأكد لهذا الخادم المخلص على أن نصر الله وتأييده سيكون حليفه، فقال: لا تقلق ونم في سريري، فإنه لن يخلص إليك شيء تكرهه من العداء. وإضافة إلى ذلك، كان رسول الله الصادق الأمين صلى الله عليه وسلم يشعر بمسؤولية الأمانات لأهل مكة، فقال لعلي رضي الله عنه أن يؤدي هذه الأمانات لأهلها ثم يلحقه في المدينة. فمكث علي رضي الله عنه 3 أيام في مكة، وأدى الأمانات إلى أهلها من طرف النبي صلى الله عليه وسلم. وبعد ذلك التحق برسول الله صلى الله عليه وسلم في قباء. ثم خرج النبي صلى الله عليه وسلم من بيته. كان شجعان الخيرة من كفار مكة الذين كانوا عطاشا لاغتياله صلى الله عليه وسلم، حاصروا بيته حاملين السيوف في أيديهم، مستعدين ومترقبين غسق الليل، ليهاجموا دفعة واحدة على الرسول صلى الله عليه وسلم ويقتلوه. وفيهم أبو جهل الذي كان يرأسهم. قال متكبرا ساخرا: إن محمدا يزعم أنكم إن تبعتموه على أمره كنتم ملوك العرب والعجم، ثم بعثتم من بعد موتكم، فجعلت لكم جنان كجنان الأردن، وإن لم تفعلوا كان له فيكم ذبح. وخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأخذ حفنة من تراب في يده، ثم قال: أنا أقول ذلك. وأخذ الله تعالى على أبصارهم عنه فلا يرونه، فجعل ينثر ذلك التراب على رؤوسهم وهو يتلو هؤلاء الآيات من ياسين.
ऐसे ही मैं कहता हूँ। और सूरह यासीन की ये आयत पढ़ते हुए, यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम तंजीलल अजीज़िर रहीम तंजीलल अजीज़िर रहीम लितुनज़िरा कौमम मा उनज़िरा आबाउहुम फहुम गाफिलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फहुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अनाक़िहिम अग़लालन फ़हिया इलल अज़क़ानि फहुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन यासीन वल कुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम तंजीलल अज़ीज़िर रहीम लितुनज़िरा कौमन मा उनज़िरा आबाउहुम फहुम गाफिलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फहुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अनाक़िहिम अग़लालन फ़हिया इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून वकान बादुहुम यरौन फ़ी दाख़िल बैन हीन व आख़र लियत्मइन्नु अन्न मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान अला सरीरिह। كتب ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه هذا الحادث في سيرة خاتم النبيين كالتالي: كان الليل مظلما حين حاصر منزل النبي صلى الله عليه وسلم شبان من مختلف قبائل قريش الظالمين بهدف التخلص منه لحظة خروجه من منزله صباح اليوم التالي. كان مع النبي صلى الله عليه وسلم بعض الوداعي لبعض الكفار، لأنهم رغم معارضتهم الشديدة كانوا يودعون أماناتهم عنده لصدقه وأمانته، فسلمها إلى علي رضي الله عنه وقال له بالتأكيد ألا يغادر مكة قبل أن يعيدها إلى أصحابها، ثم طلب منه الاستلقاء في فراشه، وأكد له أن الله تعالى سيحفظه من كل أذى. فاستلقى علي رضي الله عنه في فراش النبي صلى الله عليه وسلم، وألقى عليه الرسول صلى الله عليه وسلم بردته الحمراء، وخرج صلى الله عليه وسلم من المنزل دون أن يلاحظ خروجه أي من المحاصرين، لأنهم ما كانوا يتوقعون خروجه من منزله في وقت مبكر، لذلك كانوا غافلين لدرجة أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من بينهم ناثرا التراب على رؤوسهم، ولم يشعر بذلك أحد. والمحاصرون من قريش كانوا يتطلعون في بيته بين فترة وأخرى ويطمئنون برؤيتهم عليا مستلقيا على سرير النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن حين أصبحوا علموا أن صيدهم قد انفلت من أيديهم، فأسرعوا إلى هنا وهناك وبحثوا عنه في زقاق مكة وفي بيوت الصحابة، ولكن لم يجدوه، فضربوا عليا رضي الله عنه مستشيطين غضبا. قال سيدنا المسيح الموعود عليه السلام متحدثا عن هذا الحادث: حين ترك النبي صلى الله عليه وسلم فجأة بلده القديم وحاصر الأعداء بيته المبارك من الجهات الأربع بنية القتل، استلقى على سرير النبي صلى الله عليه وسلم صاحبه العزيز الذي كان قد ملي حبا وإيمانا فداء له، وذلك بإشارة منه صلى الله عليه وسلم مواريا وجهه بقصد ألا يطلع جواسيس الأعداء على خروج النبي صلى الله عليه وسلم، ويظل يحسبونه النبي صلى الله عليه وسلم فلا يبرح مكانهم ليقتلوه. قال الشاعر: لا أحد يجود بروحه من أجل أحد، وإنما العشق والحب يقود إلى ذلك بكل سرور. باختصار، هناك روايات متباينة عن وقت خروج النبي صلى الله عليه وسلم من البيت، فبعضهم يقولون أنه خرج في أول الليل، وبعضهم يقولون إنه خرج في منتصف الليل، وبعضهم يقولون أنه خرج في مؤخر الليل،
على كل حال أقدم لكم هذه الروايات المتباينة عن خروج حضرته صلى الله عليه وسلم من البيت. في رواية أنه صلى الله عليه وسلم خرج من البيت في الثلث الأخير من الليل. فقد كتب محمد حسين حيكل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى بيت أبي بكر رضي الله عنه في الثلث الأخير من الليل لغفلة المشركين، ومن هناك خرجا كلاهما من الباب الخلفي وانطلقا إلى غار ثور ناحية الجنوب. وفي رواية أنه صلى الله عليه وسلم خرج في منتصف الليل، فقد ورد في دلائل النبوة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رضي الله عنه انطلقا إلى غار ثور في منتصف الليل. وورد في مدارج النبوة أنه حين عزم النبي صلى الله عليه وسلم أن يخرج مهاجرا صباحا قال لعلي كرم الله وجهه في الليل قبله أن ينام عنده ليلا لكي يقع المشركون في الشك ولا يطلع على حقيقة الحال. وكتب حضرة مرزا بشير أحمد رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم خرج من بيته ليلا مبكرا، وكان المحاصرون أمام باب بيته، ولما لم يكن أحد منهم يتوقع خروجه من منزله في وقت مبكر فقد غفلوا عنه كثيرا، لدرجة خرج النبي صلى الله عليه وسلم من بينهم بسرعة ملقيا التراب على رؤوسهم ولم ينتبهوا إليه، فمر صلى الله عليه وسلم بسرعة وبصمت عبر شوارع مكة وغادر المدينة متجها نحو جبل ثور. وثق به سيدنا أبو بكر في الطريق بحسب الخطة المنسقة سلفا. إن ما استنتجه سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه من الروايات هو أن أهل مكة عندما كانوا جالسين أمام باب بيت رسول صلى الله عليه وسلم لقتله، خرج النبي صلى الله عليه وسلم من بيته في ظلام الليل بقصد الهجرة. من المحتمل أن أهل مكة كانوا يشكون أن خبر مؤامرتهم قد بلغ النبي صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك حين مر النبي صلى الله عليه وسلم من أمامهم ظنوه شخصا آخر، وبدلا من الهجوم عليه انسحبوا متواريين منه حتى لا يفطن النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكيدتهم. وكان أبو بكر قد أخبر بذلك قبل تلك الليلة لكي يرافقه في الهجرة، فالتحق به صلى الله عليه وسلم وغادر الاثنان مكة سريعا. أما سيدنا المسيح الموعود عليه السلام فيرى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد خرج من البيت مهاجرا صباحا، فقد كتب: أي من الأعداء لم يشاهد النبي صلى الله عليه وسلم أثناء الخروج من البيت، مع أن الوقت كان نهارا وكان جميع الأعداء قد حاصروا بيت النبي صلى الله عليه وسلم، فالله عز وجل قد ألقى الحجاب على عيون جميع أولئك الأشقياء كما هو مذكور في سورة ياسين. وخرج النبي صلى الله عليه وسلم ناثرا الرماد على رؤوسهم. على كل حال هناك روايات شتى مفادها أن الكفار لم يعرفوه. ثم هناك روايات متباينة حول الوجهة التي اتجه إليها النبي صلى الله عليه وسلم بعد الخروج من بيته. ويفهم من رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم ربما كان خرج من بيته وخرج أبو بكر رضي الله عنه من بيته واجتمعا في الطريق في مكان ثم انطلقا معا إلى غار ثور. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من بيته إلى غار ثور، وبعد قليل جاء أبو بكر رضي الله عنه إلى بيته صلى الله عليه وسلم، فقال له علي رضي الله عنه أنه قد خرج متجها إلى غار ثور فليتبعه. فخرج سيدنا أبو بكر يتتبع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن هذه رواية تبدو ضعيفة جدا، إذ توحي إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم ظل ينتظر سيدنا أبا بكر وهو تأخر، ولم يكن يعرف إلى أين كان سيتجه النبي صلى الله عليه وسلم، فأخبره علي رضي الله عنه حينها. فمن المستحيل أن يصدر هذا التقاعس عن أمر غاية في الأهمية والسرية كالهجرة من شخص فهيم يدرك المسؤولية كسيدنا أبي بكر رضي الله عنه. لذا فإن الروايات الأخرى الواردة في كتب أكثر مقابل هذه الرواية تبدو أصح وأقرب إلى القياس. فتلك الروايات تفيد أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من بيته وجاء إلى بيت أبي بكر رضي الله عنه مباشرة،
ومن هناك انطلق برفقته إلى غار ثور. في هذا الوضع عدت ابنتان وفيتان وباسلتان لسيدنا أبي بكر رضي الله عنه السيدة عائشة والسيدة أسماء الطعام بسرعة، يحتوي على شيء من لحم ماعز مشوي أيضا. وحين لم تجد السيدة أسماء في تلك الساعة العاجلة ما تربط به جراب الطعام من جلد، نزعت نطاقه وشقته قطعتان، وأوكت بإحداهما جراب الطعام وبأخرى شدت قربة ماء. وكان النبي صلى الله عليه وسلم ينظر إلى لحظات الحب والإخلاص تلك بمعان، فقال لها: يا أسماء، سيرزقك الله عز وجل نطاقين في الجنة مقابل هذا النطاق. وبقوله صلى الله عليه وسلم هذا بدأت تنادى رضي الله عنها بذات النطاقين. وكان النبي صلى الله عليه وسلم في سفر الهجرة هذا يردد بصوت خافت: وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. كذلك نجد ذكر دعاء أيضا، وهو: في سفري وأخلفني وأهلي وبارك لي فيما رزقتني ولك فضلني وعلى صالح خلقي فقومني وإلى ربي فحببني وإلى الناس فلا تكلني أنت رب المستضعفين وأنت ربي أعوذ بوجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض وكشفت به الظلمات وصلح عليه أمر الأولين والآخرين أن يحل بي غضبك أو ينزل علي سخطك أعوذ بك من زوال نعمتك وفجأة نقمتك وتحول عاقبتك وجميع سخطك. الحمد لله الذي خلقني ولم أك شيئا. اللهم أعني على هول الدنيا وبوائق الدهر ومصاعب الليالي والأيام. اللهم اصحبني في سفري واخلفني في أهلي وبارك لي فيما رزقتني ولك فذللني وعلى صالح خلق فقومني وإلى ربي فحببني وإلى الناس فلا تكلني أنت رب المستضعفين وأنت ربي. أعوذ بوجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض فكشفت به الظلمات وصلح عليه أمر الأولين والآخرين أن يحل بي غضبك أو ينزل علي سخطك. أعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عاقبتك وجميع سخطك. لك العتبى خير ما استطعت ولا حول ولا قوة إلا بك. وجاء في شرح الزرقاني تحول عافيتك بدلا من تحول عاقبتك. لك العتبى خير ما استطعت ولا حول ولا قوة إلا بك. عند مروره من وراء الكعبة استقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مكة وقال مخاطبا تلك القرية ما معناه:
والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلي، ولولا أني أخرجت منك ما خرجت. وفي حديث عند البيهقي أن أبا بكر رضي الله عنه لما خرج هو ورسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الغار، جعل أبو بكر يمشي مرة أمام النبي صلى الله عليه وسلم، ومرة خلفه، ومرة عن يمينه، ومرة عن شماله، فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال: يا رسول الله، أذكر الرصد فأكون أمامك، وأذكر الطلب فأكون خلفك، ومرة عن يمينك ومرة عن يسارك، لأأمن عليك. وفي رواية أن قدمي رسول الله صلى الله عليه وسلم جرحت في هذا السفر على الجبل في أثناء الوصول إلى غار ثور. وفي رواية أخرى أن قدمه صلى الله عليه وسلم أصيبت بالجروح نتيجة اصطدامها مع حجر. فلما انتهينا إلى فم الغار قال أبو بكر: والذي بعثك بالحق لا تدخله حتى أدخله قبلك، فإن كان فيه شيء نزل بي قبلك. فدخل أبو بكر رضي الله عنه الغار ونظفه وأغلق ما فيه من الثقوب وما شابهها بثوبه، ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى دخوله، فاستلقى رسول الله صلى الله عليه وسلم واضعا رأسه أعلى فخذ أبي بكر رضي الله عنه، ووضع أبو بكر قدمه على ثقب لعله لم يراه من قبل أو لم يتوفر الثوب لإغلاقه. وفي رواية أن عقربا أو حية ظلت تلدغ قدم أبي بكر رضي الله عنه، ولكنه لم يحرك قدمه خشية أن يقع خلل في استراحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولما فتح رسول الله صلى الله عليه وسلم عينيه وجد لون وجه أبي بكر رضي الله عنه متغيرا، وسأله ما القضية، فوضح رضي الله عنه الموضوع للنبي صلى الله عليه وسلم، فتلا رسول الله صلى الله عليه وسلم لعابه على قدمه، فشفيت كأنه لم يحدث لها شيء. ومن ناحية ثانية، لما كانت قريش مكة المحاصرين رآهم شخص كان يمر من هناك وسألهم: لماذا أنتم واقفون هنا؟ فأخبروه بالموضوع، فقال: لقد رأيت محمدا مارا من الأزقة. فسخر منه رجال قريش وقالوا: ما معناه؟ لا، بل هو مستلق على فراشه داخل البيت ونحن مراقبوه. ثم اقتحموا البيت في الهزيع الأخير من الليل بحسب خطة مدروسة، ورأوا شخصا مستلقيا على الفراش، ونزعوا منه رداءه ووجدوا أنه علي رضي الله عنه. فسألوه: أين محمد؟ فقال: لا أعلم. فنهره المشركون وضربوه وأطلقوا سراحه بعد أن حبسوه لوقت وجيز. على أية حال، عاد رجال قريش غاضبين ساخطين بعد أن زجروا عليا رضي الله عنه وضربوه، كما جاء في رواية: وبدأوا يبحثون عن النبي صلى الله عليه وسلم في أزقة مكة وبيوتها. وفي هذه الأثناء جاءوا إلى بيت أبي بكر رضي الله عنه أيضا، حيث واجهوا أسماء رضي الله عنها، فتقدم أبو جهل وسألها: أين أبوك يا بنت أبي بكر؟ قالت: لا أدري والله أين أبي. فرفع أبو جهل يده وكان فاحشا خبيثا، فلطم خدي لطمة طرح منها قرطي، ثم عادوا أدراجهم. عندما فشلت قريش في البحث والتفتيش في مكة، أرسلوا أكثر من دليل ماهر إلى أطراف مكة. خرج أمية بن خلف أيضا إلى أحد النواحي مع دليل بارع، ولا شك أن ذلك الدليل كان بارعا في الحقيقة، وبقدر ما أشدنا ببراعته لن نفي بحقه، لأنه وصل إلى فم الغار متقصيا آثار أقدامه، وقال إن آثار أقدامه قد انقطعت إلى الغار فقط ولا تتعدى إلى ما بعد الغار. لقد ذكر العلامة البارزي أن اسم ذلك الدليل هو علقمة بن قرص، وقال أنه أسلم عند فتح مكة. كان الناس يتحدثون واقفين قرب فم الغار، علما أن المهاجرين ما كانا مختفيين في الغار فقط، بل كان يسمعان كلام المتحدثين في الخارج. يقول أبو بكر رضي الله عنه أنه كان يرى أقدامهم أيضا، وقال أيضا ما معناه: لو نظر أحدهم داخل الغار لبطشوا بنا. ولكنهما ما كانا وحيدين في ساعة العسرة والمصيبة هذه،
بل كان معهم الثالث وهو الله تعالى الذي بيده السماوات والأرض وهو الإله القادر. وقد أظهر الله تعالى معجزة قدرته إذ أنبت شجرة وأمر عنكبوتا أن ينسج شبكة على فم الغار، وأرسل حمامتين لتنسج عشا وباضت الحمامة كما جاء في رواية. على أية حال، إن الله تعالى طمأن رسوله صلى الله عليه وسلم، أو طمأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر رضي الله عنه بأمر من الله تعالى. كل هذه الأمور سأذكرها لاحقا إن شاء الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.